فصفة المؤمن أن يكون رحيما، وأن يكون شفوقا حتى على من لا يعقل من الحيوانات. وقد ضرب الأمثلة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأخبرنا أن رجلا أشفق على كلب وجده يمضغ الثرى لبللها، فقال لقد بلغ من العطش درجة كبيرة، ثم عاد إلى البئر ودخله وأخرج له ماء وسقاه، فنال الرحمة من الله سبحانه وتعالى وغفر ذنبه. وكذلك امرأة كانت خاطئة، كانت زانية ممس، أشفقت على حيوان وأخرجت الماء في حذائها وسقته، فغفر الله لها من أجل ذلك وهي الخاطئة. فالرحمة صفة المؤمن والمؤمنة، فكل من كان مؤمنا ويحس بهذه الصفة فهو المؤمن الكامل، وهو مستحق لغفران الله سبحانه وتعالى وتجاوزه عن ذنوبه العظيمة الكبرى. وأما من لا يرحم فقد أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أنه لا يرحم، فقال عليه الصلاة والسلام: من لا يرحم لا يرحم. وفي الحديث الصحيح قوله عليه الصلاة والسلام: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. معنى اشفقوا على من في الأرض من حيوان عاقل أو غير عاقل، يرحمكم من في السماء. وأما من لا يرحم فإنه لا يرحم.